أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى.
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل
جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم
النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى
نصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله
ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير